السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كيف ما كتشوفوا بديت معكم ال vlog ديالي بواحد الغديوه خفيفة ظريفة مقيله، هذه ديال الكبيده مشحره على حقها وطريقه، يا سلام مشاهدكم فيها. ايوا بنات، هنا من بعد ما تغدينا وسالينا الحمد لله، دوزت نبوطه. كانت عندي صراحة حالته، حيت نتوما عارفين اي حاجة كطيب في المقله ضروري كترش على بوطه. ايوا هاد البوطه دغيا كيبان فيها. صافي بنات، مسحتها دغيا دغيا هذا كيف ما كتشوفوا، ما كنعمل لا produit لا حتى شي حاجه، داكشي كامل ما صالحش الصراحه. ايوا صافي، كان عندي هنا الشبيكات ديال النبيره مغسولين من قبل وكينشفوا. صافي رجعت كنرجع كل حاجة في بلاصتها والشبيكات في بلاصتها. ايوا هادشي اللي كاين، الشغل د كوزينه ما كيتسالاش، نتوما عارفين ملي كتبداها كتبقى نهار كامل فيها. هنايا بنات دوزت، كانوا باقي لي شي دبطيطينيات ما دوزتهمش وصافي حيدتهم عليا هذا النهار هذا، مع كانت واحد الشميشه غزاله الصراحه. ايوا قلنا نستغلوها. بالنسبة لهاد البطيطينيه عندي صراحة خفيفه، كنعملها غير في la badoie دغيا دغيا. ايوا اللي ثقيل كنصبنو في البانيو. هادشي اللي كاين. طلعتو من السطح، واحد الشميشه غزاله صراحه، ما كرهتش نصبن الدار كاملة ونطلع تشمش. والله الا شكون اللي كيحماق على هاد الشميشه هادي يصبن فيها؟ الناس كيستغلوها، كيخرجوا كيشبروا vitamine D، وحنا العكس، نهار اللي كنشوفوا الشمس خصنا نطلعوا السطح باش نصبنوا ونسيقوا ونخملوا. ايوا حنا مغاربة فينا دم واحد، سبحان الله العظيم. ايوا هنا بنات كيف ما كتشوفوا دخلتكم معايا الكوزينه، جا الوقت ديال العشاء. ايوا دخلت نعدل شي حاجة صراحة غير خفيفه، حيتاش ما كيعجبناش شي حاجة ثقيلة في العشاء، غير شي حاجة ندوقو هيدا وصافي. ايوا صافي بنات، عندي هنا كلاطا، سلقت بطاطا، كنزيدها الجبن المثلث، كنزيدها الثوم، كنزيدها الزعتر ومليحه والابزار. صافي كنمعسوها مزيان، كتخلطها هيدا وكتعمل بيشاميل في ال moule من تحت، وكتعدل عاوتاني من فوقي وكتزيد ليها الجبن. صراحة كتجي غزاله وكتجي معلكه بديك الثوم وديك الزعتر وديك اللذة ديال الحروره ديال الابزار والجبن، صراحة كتجي بنينه، جربوها ما تندموش. ايوا صافي بنات، كان هذا هو ال vlog ديالي، كنتمنى يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وما تنساونيش من الجيمات و les abonnés والتعاليق باش هيدا نتحمس حتى انا ونبقى نبارطاجي معكم فيديوهات طوالين ونشارك معكم اليوميات ديالي.